شي ناس سولوني قالوا لي علاش طحتي بان كافتون زعما عادي في ليفولوسيون اللي غادا فيها انايا العرا ما بقاش مسلك بينات الكرشي الوغ بينات جناب اي الوغ ريتي كيتو هادي 4 سنين و5 سنين ما صورتو مني والو. زوينين ميرسي بوكو على لي ميساج دامور دو سوتيان دونكوراجمون الله يخليكم ليا وراه كنحاول نجاوبكم كاملين نسخاس غير نخلي لكم قليب وطوكا راه كنقرا الله يحفظكم. شي ناس سولوني قالوا لي علاش طحتي بان كافتون زعما عادي حيتاش كنرتاح فيه راه كنخمم في الراحه ديالي انا هي الاولى. هادي قبل الكوفيد بشي عام وانا كنشطح بلي كافتون لي تونو اللي كانوا معريين. كانوا سوفون كيديروا لي المشاكل اكثر من شي حاجه اخرى اون بليس هذوك لي تونو اللي كتهضروا عليهم واللي كنت كنلبس شحال هادي. افيك لو طون ملي كنسالي لو شو الناس كيبقاو كيتصوروا معايا وكنضحكوا كانت كلاصه داكوغ دونك ما سلكونيش ما بقاوش مسلكيني اوجوردي. في ليفولوسيون اللي غادا فيها انايا العرا ما بقاش مسلكني نقدر نلبس واحد هذوك لي روبون دونتيل اللي عندي مي هذوك عندهم بلايصهم باغ اكزومبل بور لي بوات دو نوي ايه بور لي كاباري ايه هي انكور. Et encore, je préfère 10 000 fois la robe caftan de المبرة حيت كنرتاح فيها ما كتعرقنيش كناخد واحد المبرة ديكسيلونت كاليتي كان بينات الكرشي الوغ بينات جناب اي الوغ mais ça fait partie de moi mais soyez fiers de votre corps comme je suis fière du mien. كتبقاو لا بين لك الجنب بين لك الكرش وانا كرشي فرحانه بها وعجباني ومصاب العيالات في العالم يكونوا فيير اي كونسيونت دو سو كور اللي عندنا حنا كاملين بهذاك الشيء اللي داز عليه وبدوك لي زيموسيون اللي دازو عليه وبلي بيبي او با دو بيبي جوست اون اليمونطاسيون كي نيتي با بون فواحد لا بيريود. سويي فيير الواحد هاد لا فيغتي مناش كتجي من المجهودات. ها انت درتي مجهودات واحد العام ومن بعد تيليسي علي سي با غاف غتعاودي ديري مجهودات اخرى وهي غاده اللي ما مزيانش هو ما ديريش كاع لي زيفور تبقاي غاده في لوتو ديستركسيون. اما دون ان اوتر سونس انت كديري مره سبور انت كتاكلي مره مزيان انت دي فوا تو لاش وهي غاده ايمي والله يعطيكم الستر. انا راه عاجبني راسي وديك الكرش اللي كتعيبوا عليها راه فنه وكنبقى نقيسها انا ليميت كنبغي نبوسها. عطاني ربي فيها جوج الوليدات الحمد لله جوج البنيتات الحمد لله. اي بي تو تي بو اللي ماشي بو هو داك لانتيريور اللي كحل وعامر حقد وعامر خيوبه. اي دايوغ راه اون فوا سا شي لي جون الناس كي باس لوغ طون ا كريتيكي وتا حاجه ما عاجبهم فراسكم كنلقى شي ناس هادو اللي كيكريتيكيو ملي كنتصاطح بشي ميساج ديالهم كنطلع كنقرا كنلقى il me critique depuis شي 2 ولا 3 ans وانا عمري ما قريت هذاك الشيء كيكونوا في دوك لي ميساج اللي كيكونوا سميتو كاين برينسيبال وكاين جينيرال والاخرين نون لو كنقول مي مسالين راسهم او لا كريتيك اي لي موفي كومونتير دوبي طون داني واو. واش غنديروا هادشي اللي عطا الله زعما على انا خفي عليا نلبس قفطان بزباله الفلوس ولا خفي عليا نلبس شي كافطون كله كريستال وخفي عليا داكشي اللي كيتقل كيعرقني اكثر من القياس. داكشي اللي ثقيل ما مسلكنيش انا راه فايته شاطحه بطو لي تيسيو كو فو بوفي ايماجيني. ثقوا بيا اللي باغا تشطح على خاطرها شريو التواب ديال المبرة دو بون كاليتي وفصلوهم على لو كور ديالكم وشطحوا مع راساتكم ما يضربكم برد ما يبرزكم او ميم طون. هاد التوب هذا كيمشي معاك بانت الكرش بانت الجناب بانوا الدراع تو طون فو شطحي مع راساتك في دارك ولا شوفي كتبغي تشطحي مع تي كوبين اي اموزيفو. انا راه اول حاجه عندي ولات مهمه هي النشاط اللي كنشط مع الناس. دايوغ الناس اللي كيكونوا حاضرين راه يل غوسونت سا. واش انا علاش ما كنلبسش صندال الطالون باش ما ناخذش الناس كتلوا ليا الرجل نولي غتلوى ليا الرجل ولا تلوات ليا الرجل اش غندير. ما كنلبسش لي بالغين حتى هما حيت كيزلقوا 80% غادي تزلقي الا ما زلقتيش اليوم زلقي غدا لي بالغين اوسي انا فايته تحت بهم سو ني با اون بون ايدي بور موا. اش غادي نقول لكم تكيسوا الله يرضي عليكم في لي كريتيك ماشي عليا انا راه واخا تبقاو تكريتيكو دون 10 راكم كريتيكيتو هذه 4 سنين و5 سنين ما صورتو مني والو. انا بغيتكم تسالوا مع راسكم بارابور لي زوطر مساكن كاينين دي جون اللي باغيين يخدموا باغيين يديروا شي حاجه في ان دومين بريسي وكتبركوا تحطوا عليهم فولي ديترويزي دون مانيير فريمون سوفاج. حرام عليكم الله يهديكم. الواحد قبل ما يكتب ما عجباتك شي حاجه كارد لا بور توا علاش كتكونوا مجبرين انكم تكتبوا اون كريتيك. مثلا ما هي ما كتعرفيش تشطحي ومن بعد سولتك
دابا هذا عار الله اي وحده كتبات معايا tu ne sais pas danser. اولا اسكو toi tu sais danser je suis sûre que non. ثانيا واش سولتك؟ لا. ثالثا واش انت مجبره انك تكتبي الراي ديالك نيجاتيف؟ ما انتيش مجبره. دونك فيك شويه الشر اللي كيخليك انك تكتبيها، حيت تخيلي تقولها لواحد اخرى مسكينه. هي دابا اون بيرسون ولا رجل ولا مرا ولا اون ادولي، يلاه بدي كيدير شي حاجه، كتجي شي وحده من شي عالم، من شي بيت، من شي فوق شي سداري، il écrit un commentaire négatif en toute cruauté. مساكن انا دابا ملي كنقرا شي كومونتير نيجاتيف ماشي حتى عليا، على شي حاجه اخرى، على ان اوتر سوجي، كنبقى كنفكر شكون ديك لا بيرسون، شنو هي الحياه وشنو هما الظروف ديال ديك لا بيرسون كي ايتي كرويل اونفير كيلكان كي كان نو كوني ميم با. دونك الله يعطيكم السر البنات اللي كدير شي حاجه في حياتها تكونسونطري على داكشي اللي كديري. راه بنادم راه كاين اللي ما عندوش حتى 0.1% دو سكو تو اي. كنهضر على البنات اللي داخلين دابا في شي ميدان معين، عندك كفاءات، عندك قدرات كتخدمي عليها، فونس، ما تديش في بالك على اي كومونتير بغى يتقال. راه هذيك اللي كتبان لك كومونتير في شي شكل، راه لو كنت تشوفي حياتها تبكي معاها بالدموع. اليوم اختي اليوم مشيت سكت لدارها وقلت لها والله ما تبقى بوحدها. المهم معايا الغزاله ديالي، معايا جورجينا، خاصنا شي كريستيانو صافي تكمل القضيه. المهم بطبيعه الحال الولادها مشاو يديروا داكشي ديال واحد الحفله دايرينهم ديال الكره، وبقات بوحدها في الدار وما غيجيو حتى العشيه، يعني غيتعشاو مع صحابهم وداكشي. بقات بوحدها، قلت لها اجي، قالت لي لا انا تنجي عندك ديما، ما تجي انتي، دابا نلعب بوحدي. قلت لها انا غنجي نجيبك. المهم مشينا، كانت صراحه بغات تجراسها، ولكن في الاخر رجعت تراجعات، قالت لك لا وانا اللي تنجي عندك ديما وهذه ودينا. قلت لها غندوي في الحسابات. المهم جبتها اختي، جبتها اخيرا، جات قبلات وجات، واخيرا سكتي، اخيرا سكت وشديت لوطوروط حتى لعندها. شويه ديال الشجاعه، مع راكم عارفين ما كانش عندي مشكل في السوقان، كنت نسوق بلا حتى مشكل، نقسموا الطريق ما بين الطاليان والالمان انا وليفيو كلشي، ولكن من مورا المرض ولات تلقى صعوبه انني نسوق شي بلاصه بوحدي. يعني دابا ضروري خص العكير. كان فمو تيبان بيض، نهار اول حاجه شافني قالت لي عكري داك الفم، تمام صغيرين في كاكاوين هيت راديو. بزاف ديال البنات تيسولوني على الراديو، راه سبق لي وهضرت عليه كيفاش تشدي لا ماشي عافاك ديال القهوه، حتى هي تيسولوك عليها. الاسم سميتها غاستروبيك. بلاتي نقول البنات على الراديو، هذا راه بشي 120 130 اورو في امازون، كاينين بزاف ديال الانواع. المهم هذا من دوك الايكونوميك ماشي غالي، سميتو كارشر، غتلقاوه في امازون. غير كتبوا راديو انترنت، كتبرونشيو مع الفيلان وكتدخلوا يعني الراديو انترنت، كتمشيو للاندا ساندا، ومن بعد اللاندا كتختاروا المغرب، وكيخرجوا لكم الراديو ديال المغرب كاملين، ولا الجزائر كاملين، تونس كاملين، يعني اي دوله. منار قالت كيسولوها البنات على حساب الماكينه ديال القهوه. طبعا الماكينه ديال القهوه راه كنت جاوبت عليها في يوتيوب شي عامين هذه ولا مني، المهم شحال هذا كنت ندير فلوغات تنقول لكم كنشرب اسبريسو ديالي. المهم الماكينه ديال القهوه هذه هاد الموديل بالضبط ما بقاش، لحقاش كانت بغات تشري واحد السيده وما لقاتوش باقي، ولكن كاين الموديل اللي خرج من موراه. المهم لا مارك ديال غاستروبيك، فيها هنايا كديري القهوه وهنايا كتحطي الايد. المهم هذه راه ديال الاسبريسو، حتى القهوه الا بغيتو غير كطولوا الاسبريسو كتولي قهوه امريكان زعما ولا المانيه. المهم هنايا كتخرج ديك القهوه كتطحن ديك الساعه وكديري، هي خاصه بالاسبريسو، ولكن كما قلت لكم ملي كتعجبوا القهوه طويله طولوها بالماء وصافي. الاسبريسو تيكون كونسونطري كثر، هذا ما كاين. حتى هذه كنا شريناها من ساتورن ولا امازون، مابقيتش عاقله، ولكن راه كاينه في امازون. مجلة لالا العروسة، اخبار حصرية بجودة عالية. لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من الاخبار.